السلام عليكم، مرحبا يا شباب. اليوم معنا تحدي مع الشباب الحلوين، تابعوا التحدي. تحدي اليوم على اندومي، اللي بيربح له جائزة، اما اللي بيخسر فيه له عقوبة، بده ياكل شي حد. التحدي يلا، اللي بيطلع اخر واحد هو اللي يربح. يلا نبلش، بسم الله. اطلع استاذ افندي تبرع. زين جي احمد. حمودي كم ملعب. لبرا. اشكر كمان، بس تمام انا وحمودي. لا لا. هلا هلا بعمي. لا لا. ما في حدا، ما في حدا. خلاص، دول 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 دول. ما في حدا. خليك برا. ما في حدا. خلاص، خسروا. مش عارف حمودي ولا شو. ما في حدا. عن عند اشقر، عند اشقر. هذا حظي يا أخي. مين على اكثر؟ لا هلا لا. اوه ما بيك حمودي، لازم تكون على السوا سوا. يلا سي سلام. اوه لا لا لا، تبي اشقر لحظة. شو الحظ؟ ما حدا منكم بيعمل اندومي يعني؟ مين صار على اقرب خلوي هذا؟ ما حدا اشقر، انت تسوي. ما في حدا. مين اكثر شيء اجل هو بسوي اجل. اجل هو بسوي. اجا. شو الحظ هي؟ انا حمد. لا لا الطاف. عارفة. لا خلاص خلي. ما بتعرف، ما بتعرف. خلاص تعالى نعمل. اندومي بيعمل اندومي. كم اوه اشقر طلع. طبعا يا جماعة أنا راح أسوي، بس الخسر أيمن، بس أيمن ما بيعرف يسوي، أنا بدي أسوي يا جماعة. لا أنا عم بعرف شو أسوي. والله جبنا مي الباردة نحطه على الغاز ونجيب لكم إياه. استنوني. ساعة. انا عم سوي اندومي بتعرفوا. ابو. يا جماعة خلصنا خلا المي غلي وحطينا فوق اندومي وخلص كل شيء. ويا جماعة خلص لندور الدولاب الحظ، دور دور، ايش بيطلع له لناخذه. مثلا يا جماعة هذا ليمون، هذا كمون، ملحمون، نعناع، ملح، سكر، وهذا بهارات تبعت الاندومي، وهذا لا، ملح، فليفلة، فليفلة يا جماعة. هلا يا جماعة بدنا نلعب تحدي دور، مين يبلش؟ حمون حسين. يلا. يلا يلا حمودة. بوسي. يلا يا شباب بلش. بسم الله الرحمن الرحيم. شيف جهز الكيس، شنو هو الدرجة؟ ليمون ليمون. عصير ليمون. ليمون. عصير ليمون. عصير ليمون. عصير ليمون دلوقتي. عصير. عصير. انا دي قولتي يا شباب. مو كتير، مو كتير. الله. حاش حاش حاش. هذا ليس حاش. لسانا، هذا انا مش. طيب يا يلا. جماعة يلا. حمودة هلا. طلع له الليمون، هلا دور احمد. يلا. يلا احمد فرجينا حظك. شيف جهز الكيس. لا جهز ليمون. اوي في شاي. حد. فليفلة حد هاي. وين ملعقة؟ نجيب ملعقة. ما خلينا الطاقة. بيلون عشان ما يصير غش. دعبيه يا جماعة كل واحد هيك. هيك شوي. يا جماعة. ها، شو كان في؟ يا جماعة يا جماعة يا جماعة انت من وين جايب الكوات؟ هيك يا جماعة. إيه. يا جماعة. شيف شيف شو عملي هذا؟ هلا دوري. يلا. تولي. شوف دور ايمن شلون حظه كويس مو كويس. يا رب يطلع لي ملح ليمون او ملح. ان شاء الله سكر. سكر هذا بتاع ملح. ملح ليمون. ملح ليمون. ملح. قلت لكم عبيلي. عم بيطلع له الحظ كويس ها. مو كويس يا جماعة. لك زلمة كل شيء كويس يا جماعة. هيك. يا جماعة. يا جماعة كل شيء كويس بس سكر. ملح ما بحبه. هلا دوري. محمود بدك كراميلا؟ هاتي. سكر. شاي؟ ايش هذا؟ ليمون. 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 عمل يلا الليمون يا عصير جماعة. خلي حدا. حاج حاج حاج. حاج. انت حطيتكم يا الله. لا، حاج. ايه يا جماعة. شو بدك؟ ابطال الشيف يا جماعة. ابطال الشيف يا جماعة. ابطال الشيف يا جماعة. يلا حمد بلش. تقول لي يلا حمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. قول لي. حبيبتي. عبيد. طيب. هذا يا شباب عندنا حظ، تعرفوا. اوه بهارات اندومي. بهارات اندومي. بهارات. اوي. بهارات اندومي يا جماعة. طيب. طلع لك اطيب واحد. اكيد ولا واحد ما تجي لك شيء يا جماعة. طلعت انا عم بخاف مشان يعني. يلا يا جماعة. يلا كل واحد لا يخلص تخلطوا، أكله. لا تخلطوا. ما خلطوا. لا ما تحط، ما تحط. يلا احمد دورك، احمد دورك. يلا يا جماعة دوري. هذا مسخرة، هذا مسخرة. شيف جاي الكيس. صراحة ليمون مع اللاي بهارات طلع لي ليمون يا جماعة. ليمون. ليمون. ليش؟ تعال. الليمون حب كل العالم. ليمون وحد. طيب. انا حظي عملوه كثير كويس. يا جماعة انا طلع لي ملح ليمون ولا طلع لي ليمون؟ يا جماعة. يا جماعة. يا جماعة خلص. قرب يا شيف. يا شيف. شيف. حضرنا جيب كيس. الكيس ال original. بروح بروح. اوزيان يلا. كمون. كمون. هذا كمون يا جماعة، كمون مو طيب، مو ما بصير. حمود حمود لا حمود. لا ايوه. اوه. يا جماعة. فظيعة عملية جدا. حلو يا جماعة. زمان حس زمان. يا شباب مثل ما شفتوا نحن بدنا جاي من الزي. يلا يا جماعة. ما دام يقول ما حي يقول ما حي. أصدقاء من أصدقاء قيقي. خلاص. سكر. عامل حالك. العبي العبي. يا سلام انا بعمل. يا كان نحط كمان. واو. يا شباب اذا اكلتوا السكر واندومي يا جماعة مو يا جماعة. وليمون. لا لا حمود، ما تغش ما تغش ما تغش ما تغش. قول ليه؟ هاش. تمام يا خالد خالد. لا حمود. يا شباب مثل ما شفتوا انا ما لا، هون هذه في كثير ملعب عشان. جي ملعب جديدة. يا جماعة. هذول مش انت. يلا. يلا هذول كل شيء مشان متابعينا. حمولي. محمد عوليمو. تشكو. من الشاشة شغلني. خرنا. ها فرد مرة كله كله. كيف الحار؟ فلفل حار. اي سكر معنا. يا السكر مع فلفل حار. شيف غسل حبي شيف. يا شباب جبنا كيس اوزيلاند. original مشان بس انا راجع هيك سوي. شوف هيك شوف. راجع. تعالوا. الله. يا شباب، فيديوهاتنا في شيء اسمه ذبحنا ديكات، 9 ديكات ذبحنا. لا تنسوا تشوفون يا جماعة كثير حلو. الثانية. احمد يلا احمد. يلا احمد. يا جماعة. يلا شوف احمد شلون حظه حلو ما حلو. اول شيء اشتغل انت لا وا لك حده، طلع له حد اول شيء. ملح. ملح. اوي كويس كويس. كويس. يا جماعة نحن ناكل يا جماعة مو يا كل جماعة. واحد اشاد، كل واحد ثلاث مرات يا جماعة. انا ثلاث مرات. ثلاث مرات. ملح. مو انا مو انا عم بقول غير شيء. مكفي واحد هيك ما في. لا لا. اوه حركوا حركوا مشان يفيد النمالة. لا فريد احمد كويس ملح. ايه وهلا دوري. يلا لا تجي، لا تجي. يلا بلش. يلا شو بيعمل؟ يلا. فرجينا. بهارات اندومي، بهارات اندومي يا زلمة. بهارات. بهارات. مين هذا كان؟ انا عم بيجي شغال بالشغل. بهارات الهلال النصر الاتحاد. يلا. انا تجيلك مرة. لا اجى مرة لي ملح ليموني، ايش كمان؟ يا جماعة. كمون وبهارات. إيه، حاول حاول اجل السكر مو انت. ايه سكر وشو؟ السكر وليمون مو؟ سكر. سكر وليمون. سكر. يلا ان شاء الله يجي شيء كويس. يلا. الحمد لله ما طلع سكر. يلا. مو انا مسلم؟ يا رب. يلا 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 شو؟ كمون. كمون. كل شيء بيسعى. نعمل اربع دورات. كل شيء ما بتاكل مع اللاي. ها اربع دورات ولا ثلاث دورات؟ ثلاثة احسن، قصدي أربعة احسن. أي تعال خلص. بس كان دور واحد بعدين ناكله. هذا اخر دور خلص. ايش يا هشام يجي السكر، انا بعرف يجي السكر. سكر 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 طبعا لحد اسمه يطلع سكر. اذا ما طلع السكر تعطي من كفين. تا تا يلا اضرب اضرب اضرب. نعناع. نعناع. لا لا. خلاص. ما امزح. ما حمود بعبيني. يلا. حمود ما- سكر. يلا. سكر نعناع. جيب. اوه صار خلص. يلا دوري عم بلش. طيب طيب كل شيء طيب، بس السكر مو طيب يا جماعة، السكر يا جماعة. ما حلو. وعلي ملح ليمون. ملح، لا خلي ملح. مرتين مرتين. يلا. الله احمد. هاي تعال صار يصير ملح. ملح. صار ملح هاي تعال. ايه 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 سوي سوي. انا خلاص. مش شو احمد؟ هلا دوري. شوف اذا هيك بس بيطلع لكم حظ حلو. فلفل حار. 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 فلفل حار. يا جماعة انا اليوم يلا فلفل حار. فلفل حار. مكونات شيء بيعرف. لا مو سلطة برجر. مكونات اندومي مكونات ملح ليمون وقوقب. وكمون. ها عمو حاج حمو. يلا دوري. يلا. ان شاء الله يجي هاي بقى ناخذها. يلا. يا شباب اطيب واحد تبدي. يلا. مو انا. انا جري ما حتى كله. يلا. لحد نصه. لا لا يلا ها. ليمون. ليمون. لا. مرتين ليمون، مرة كمون. مرتين ليمون. ما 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 مرة هاي شو اسمه؟ هاي السكر. ايه والله خلص الدور. هلا نشيل هدول وناكل هدول. ونجرب طعمه شلون. تعرف حمد كل سنة مجدر. خلص بقى. يا جماعة خلصنا. اعملوا like، اشتراك و subscribe. مش كان في like. احمد والله. ايوه يا جماعة خلصنا كل شيء. غالي المي صار شيء. ايوه يا جماعة خلصنا كل شيء. خلص يا جماعة شوف طعمه شلون صار لندوقهم. اول شيء تصور تصور. حمود مبين طيب. اطيب شيء تعرف اكيد. ويا جماعة حطوا like واشتراك. طعمية السادة. طعمية طلع هذول كلهم تبعهم طيب، هذول تبعتي. هاي تبعتي مجدرة صح؟ حار مكوع. طعمية السادة يا جماعة. يعني طريقة سادة برجر. ايوه هلا نبلش. هلا ايه نبلش. حمود شوف طعم حمود. يا شباب عن جد يعني تعالوا تعالوا الشيف اذا بدك تعرف شو. ويا شباب عندنا كان عربية غير مثلا بدل من بلغر من بلعل. طيب كثير طيب. 10 10 من 10. طيب طيب. لا يا شباب لازم انتوا تدوقوا، دوقوا انتوا تدوقوا، ليش ناكل؟ بعدين تتقيموا 10 من 10. قول من 100 من 10. عملت مسخرة. خلاص خلاص خلاص. 10 من 10. لا. 8 من 10. هلا عندي 8 من 10 كويس. ايوه. يا شباب 7 من 10. 7 من 10. في قومة بن ليمون كمون. ايوه. طيب يا جماعة. بعرق دوسة شعرية من يا جماعة تحاول نبين عليك انا جربت. كويس طيب بلعل. لا اول شيء بيجي طعم السكر، بعدين بيجي طعم كمون، بعدين بيجي اخر شيء، اخر شيء بيصير طعمه الليمون. ما بعرف شلون مو طيب يا جماعة. بعطيه 2 من 10. قول ليه؟ اي والله قيمنا لذاك. والله كله لازم ندوق تاعتي. ايه. لا للاكله اللي ما بياكله يا جماعة بده يشرب بيض. يا شباب عندنا توحش والله. موس موس. دول اللي مو طيب. يا رب خلصوا مشان ما اكل بيض. يا جماعة ناس ناس. مين خلص مين ما خلص. لا كان في سكر كان طيب بس مو طيب. صاير مو فيه سكر. قول ليه؟ انت اذا كان في ما في سكر كان طيب. ليه؟ ها انا كان ما في سكر كان انا مش عم احكي عن معلم ماهر زكريا مع ملح. لازم كلنا بالهلك. طبعا اذا بدهم مساعدة ساعدهم. شباب سيبوا العامل الصيني يجي خلصوا. مين بدهم مساعدة؟ هلا شو بده؟ لا ما بدها دوم من هذا. لا دوم. بس تترجى. لا لا شوي. كمان. شباب ده احسن من تمرين انت بدي حد نار. يا زلمة اطيب من طعمتي يا زلمة، وين لقيت الكلاوات؟ والله غير، والله غير. ما في تغيير، ما في تغيير. الغير. القانون هو القانون. شو حشو ده؟ الغير. والله يا جماعة اطيب شيء تاعتي. عدو تاعت اي مكان. له طيب تعرف شلون؟ حلو مرة. قيمة. كومة ملح ليمون كومة كمون الا بصير احمد عملون. جبت شو لك؟ لا لا عن جد يا جماعة والله كان داء وتعبيد كان كثير طيب. حد يا زلمة. هذا لازم نخترع صورة الأكل. طيب. ايش هيدا؟ هو ده مش امان امان امان. قولي فاروس هيا سولو. معلم أول سنة. Garson geht Kalorien. حرق. يا جماعة والله مو طيب مش هذا. والله يا جماعة من الدرجة. شباب حمودي حمودي بلش يشتغل حمودي عمال عن جد لونه يعني شوي. بياكل لونه. جيبوا يا زلمة بيقولوا لي اندومي حار. حارة. بس صفت هدول يا جماعة بدي آكل كله. خلاص يا شباب مش بشوفه. قول لي. قال لك كذاب على كذاب. يا جماعة قال لك كذاب مش هيك يعمل كذا. قال لك على هيك. لا طلع سؤالك كذاب. لا عامل حركة دلوقتي عامل هيك. ها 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 ها. في ضحك يا جماعة. عن جد كان حار. خلصنا تعبيد كان كثير مو طيب. انسى لك. كان مو طيب. وتعبيده كان طيب انا عندنا ليش نعمل بتاعي؟ ويا جماعة لا تنسوا تحطوا لايك وتتابعوا القناة والسلام.